الحسن المغربي رضي الله عنه: الرضا تلقي المهالك بوجه ضاحك، أو سرور يجده القلب عند حلول القضاء، أو ترك الاختيار على الله فيما دبر أو قضى، أو شرح الصدر ورفع الإنكار لما يرد من الواحد القهار. وقال بعضهم: الرضا طيب النفس بما يصيبه وما يفوته مع عدم التغير. الرضا مقام قلبي إذا تحقق به المؤمن استطاع أن يتلقى نوائب الدهر بإيمان راسخ ونفس مطمئنة وقلب ساكن. قال شيخ الطائفة الإمام الجنيد رضي الله عنه: الرضا هو صحة العلم الواصل إلى القلب، فإذا باشر القلب حقيقة العلم أداه إلى الرضا. وقال آخر: الرضا من جملة المقامات، وهو نهاية التوكل، فعلى هذا يمكن أن يتوصل إليه العبد باكتسابه، إذ بداية الرضا مكتسبة للعبد وهي من المقامات، ونهايته من جملة الأحوال وليست بمكتسبة. والناس في الرضا بالعبارة عنه مختلفون، فكل يعبر عن حاله وشربه. قد علم كل أناس مشربهم. ليس الرضا ألا تحس بالبلاء، وإنما الرضا ألا تعترض على الحكم والقضاء، وشرطه أن يكون بعد القضاء، وأما قبله فإنه عزم على الرضا. ورضا المحسنين عن الله تعالى بالقضاء، لكن لا يلزم من هذا أن يرضوا بالمقضي، لأن الله تعالى قد يقضي مثلا بالشقاوة، فرضاهم عن الله بالقضاء، إذ القضاء حكم الله تعالى، فيجب الرضا بحكمه، ولا يلزمهم أن يرضوا بالشقاء، بل يجب عليهم أن لا يرضوا به. ورضا الشهداء هو محبتهم لله تعالى من غير طلب وصول أو نفوذ من هجر أو بعاد، بل على البعد واللقاء والسخط والرضا، لا يرجعون عن محبتهم ولا يلتفتون إلى راحة.